بسم الله. السلام عليكم. غنشارك معكم واحد الزويبقه هانتوما غادي تشوفوها. انا بديت الحبكه وانا غنكمل لكم شويه الحبكه. بسم الله على بركه الله. ها هي اختي الحبكه، راه كاين كلشي كيعرفها. ها هي تابعوا الحبكه. هانتي وصلت حشو، كندخل الكروشي خرجوا، كنجمع العوينات مع بعضيات. هذه هي الحبكه، راه كلشي كيعرفها. ها هي شوف واش كتبان لكم، شاهدوا معايا. نكتفي بهذه ونطلع بواحدة السلسلة. غادي ندير جوج اعمده، ها هما جوج اعمده. حرير غير تاع القصوى حيت بادي لكم غير هاد. كندير وحده سلسله في هاد الحبكه، كنقص وحده وتنخدم في وحده. ها هي كندير جوج اعمده، تندير وحده سلسله، نقص وحده ونخدم وحده، تنستمر تنمشي مع السطر كامل. ها هو ثاني وحده سلسله، تنقصي وحده وتخدمي في وحده. سمحولي، هي وحده تنستمر تنكمل السطر كامل. تنكمل السطر ونرجع. بعد ما كملنا السطر دابا حنا غادي نبداو في غرزه حشو. هانتي وحده، هذا علقنت، هذا كتسمى علقنت. هي راه كتجي دايره في الكم، كتجي في الكمام زوينه دايره. هانتي وحده، جوج، ثلاث سلاسل. هانتي وحده، جوج، ثلاثه السلسله، كتجي هنا تتخرجي جوج اعمده. هما ديري جوج سلاسل، ديري جوج اعمده، تزيدي ثلاث سلاسل، قد هنا وحده، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة. وحده، جوج، ثلاثة، تقطعي عاوتاني هنا جوج أعمدة، ديري جوج سلاسل، جوج أعمدة. هاي جوج أعمدة، وحده، جوج، ثلاثة سلاسل، شدي تاني 7 غرزة حشو، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، واحد، جوج، ثلاث سلاسل. غندير لكم منها حتى هي 3 زواقات، 3، جوج سلاسل، هاهي جوج اعمده، جوج اعمده، وحده، جوج، 3 سلاسل. ثاني القنت غادي تبقاي عاد تمشي وترجعي فيه، غديري فيها اللي بغيتيها. ما هي راه ما كيجي فيها حتى قنت، هي راه كتخدميها سيركل دايره دايره، غادي وتتخدمي في الكم. حنا نوصلوها غير هنايا ونرجعو صافي، نكتفي عا بهنايا صافي، وكترجعي
نفس الغرزات، ها هي غرزه فوق غرزه. ها هي غرزه حشو فوق حشو، كتبعي كاع دوك الغرزات العوينات تتخدمي فيه. كديري تاني 3 سلاسل، ها هي تترجعي هنا كديري 2 اعمده، 2 غرزات حشو، سلسله، 2 اعمده، عفوا 2 سلاسل، 2 اعمده، كيجيوك بحال لي 3 الاعمده بيناتهم 2 سلاسل 2 سلاسل. تخدمي تاني ب3 سلاسل وترجعي تاني للغرزات ديالك تكمليهم. ها هما كل غرزه كل عوينه تخدمي فيها عوينه، هاي باينه راه ساهله وكتجي زوينه، كتجي في الكمام رائعه. 3 سلاسل، 2 اعمده، هاو 2 سلاسل، 2 اعمده، 2 سلاسل، 2 اعمده، واحدة 2 3 سلاسل. تغرزي تخدمي اي غرزه، اي غرزه تتخدمي فيها. هاي كلشي العوينات ها هما باينين، غرزه حشو فين ما بانت لك ها هي درت لكم 3 زواقات غتشوفوهم كيجيو 3 سلاسل، 2 اعمده، هاو 2 اعمده، 2 سلاسل. السلام عليكم، ها هما 2. نشارك معكم واحد الزويبقه هانتوما غادي تشوفوا 2 سلاسل. انا بديت الحبكه 2 اعمده لكم شويه الحبكه. بسم الله على بركه الله. 2 ها هي اختي الحبكه راه كاين كلشي كيعرفها. انت كتشدي تاني العوينات تابعوا الحبكه كتشديها. انت غرزه حشو كندخل الكروشي خرجوا كنجمع لي خدمه مع بعضيات. هذا هو الوجه، هذه هي الحبكه راه كلشي كيعرفها. ها هي والغرز تاني كلهم شوف واش كتبان لكم. كل عوينه تاني ندير فيها غريزات. ثلاث سلاسل. نكتفي بهذه. هنايا نطلع بواحد السلسله، غادي ندير 2 اعمده، هما 2 اعمده اخرين بعد السلسله، 2 اعمده، وحده 2 3 سلاسل تاع القصوى حيت بادي لكم غير 2 اعمده هنا. ندير 2 اعمده اخرى سلسله تربى. ها هي في هاد الحبكه كنقص وحده وتنخدم في وحده. ها هي 2 اعمده، كندير 2 اعمده، 3 سلاسل، تندير وحده سلسله هنايا الغرزه، نقص وحده ونخدم وحده دوك فوق منها غرزه تمشي مع السطر كامل كتبان. ها هو ثاني وحده سلسله تنقصي وحده وتخدمي في وحده، طلعي 3 سلاسل نفس الطريقه بحال الاخرى حيت هما 3 ولي درت لكم 3 زواقات. سلسله وحده هي وحده غتشوفوها تتكمل وتشوفوها غتعجبكم. نستمر تنكمل السطر كامل هذا حيت الوسط ديالها. وحده سلسله 2 اعمده كيتسموا بحال القنيتات هادو كيمشيو. 3 سلاسل صافي ديري في الغرزات كل عوينه تخدمي وكتبدا غاديه وكتنقص بحال مثلا 7 5 3 2 وحده هي الاخرى تتبقى هي اللي كنسدو بها. وحده 2 3 حنا غادي 2 اعمده، وحده سلسله دابا حيت تقسمت حيت 2 3 بهاد 3 علاش كديري واحد هنايا حيت كتولي 3 الوسط بيناتهم.
واحدة سلسلة. هذا كيتسمى بحال، ها هي كيفاش كتمشي الضربه، كتشوفيها. واحد جوج ثلاثة سلسلة، تديري غرزة حشو. اي عوينة بانت لك كتعمري فيها. تقلبي الخدمة وحدة صافي، وديري ها هي كل عمود. بعد ما جوج، دابا غادي نبداو نقصو، حيت غتبدا تزاد. نقصو من السلاسل. وحدة خاوي، بجوج اعمدة هاد القنت. وحدة نجي الوسط هنا، ها هي، وغادي نخدم عمود، جوج سلاسل، عمود، جوج سلاسل، جوج اعمدة هنا، وحدة سلسلة، جوج اعمدة، جوج سلاسل. صافي نخدم هذوك الغرزات اللي بقاو تيبقاو غادي كينقصوا حتى كتجمع. هاي وحده، جوج سلاسل تاني، نفس الطريقه. دابا السطر بحال هكا تيمشي. هي سلسله وحده، عمود الوسط، عمود الوسط، جوج سلاسل، عمود، جوج سلاسل، جوج اعمده، جوج سلاسل. دوك الغرزات توصلي ليهم، كتخدمي تاني العوينات باينين فاش كتخدمي، كل عوينه باينه فاش كتخدميها. وحده، جوج سلاسل، جوج اعمده، سلسله، جوج اعمده، ها هي وحده، عمود، عفوا، جوج سلاسل، وحده عمود، جوج سلاسل، وحده عمود، جوج اعمده، وحده سلسله، جوج اعمده، جوج سلاسل. ديري الغرزات اللي بقاو تخدميها. نقلبوا الخدمه، نخدموا الغرزات ديال الحشو اللي باقيين. نديرو جوج سلاسل، جوج اعمده، نزيدو سلسله، جوج اعمده، هاد جوج كتعمري 7 الاعمده.3 سلاسل، 7 الاعمده فهادوك الوسط، جوج، 3، 4، 5، 6، 7،
جوج اعمده. هاهي كتبدا وحده سلسله، جوج اعمده، جوج سلاسل. كتخدمي الغرزات بعد ما كنعمر 7 صافي كنبدا راجعه. هانتي كتخدمي اعمده، هانتي واحد، ديري وحده السلسله، ثانيه وحده سلسله، صافي كل عمود تتخدمي فوق منه وحده سلسله، كتمشي اعمده، سمحولي، كتبعي كلشي الاعمده. وحده سلسله، جوج اعمده، وحده سلسله، جوج اعمده، ديري جوج غرزه حشو. جوج اعمده في داك القنت، سلسله، تبدي الاعمده، سلسله، عمود، سلسله، عمود، سلسله، عمود، سلسله، عمود. كتبعي كاع كلهم كتبعيها. كتجي حتى للجنب هنا وكتزيدي. جوج سلاسل، جوج اعمده، وحده سلسله، جوج اعمده، جوج سلاسل، غرزه حشو، جوج سلاسل، جوج اعمده. ما كتاخدش الوقت بزاف وكتجي زوينه بزاف وحلوه، كتجي بحال في الكمام، كتجي مخيره بحال شي جلابه وتيخرجوا هما من الكمام، زوينه. عفوا. وحده سلسله، عمود، وحده سلسله، عمود، وحده سلسله، عمود، وحده سلسله، عمود. كتبعي كلشي السلاسل والاعمده حتى كتكملي. دابا بقى لي على الشكل النهائي ديالها وغتبان ليكم. هادو اللي بقاو في الجن حلي نص ديال هاديك الزواقه اللي كتكون بيناتهم. ها هي كيفاش كتجي باقي لها السطر النهائي. ها هو راه كيجي في الوجه. ها هي كتشدي العوين هنا بحال اللي وحده اللي كتبقى تديري وحده سلسله، صافي كتشدي دوك
4 الأعمدة. هاهي غرزة، ها عمود، كديري وحدة سلسلة، تشدي هنا، تديري وحدة، جوج، 3، ترجعي تجمعيهم، تشدي هنا، تجمعي العوينات، وحدة، جوج، 3. هاهي صافي تتابعي معاهم كلشي هاد الغرزات. ها غرزة حشو، وحدة، جوج، 3، زيدي حتى 4 الا بغيتي. هي وتجمعي، تشدي تاني هنا، وحدة، جوج، 3، 4، ترجعي من اللور وتجمعيها، وحدة، جوج، 3، 4، تتابعيها كاملة، 1، وحدة، جوج، 3، 4، تشدي تجمعي، وحدة، هاهي، وحدة، جوج، 3، 4، ترجعي لها من اللور وتجمعيها، هاهي بقات وحدة. صافي من هادي كتشدي هنا، ديري دوك الجوج عوينات، كديري 2 أعمدة، وحدة سلسلة، 2 أعمدة، وحدة سلسلة، تدوكي هنا الوسط، وحدة سلسلة، تشدي 2 أعمدة، تتولي هي كتزدا مع بعضياتها، وحدة سلسلة، 2 أعمدة، وحدة سلسلة، تجي هنا 2، 3، 4، جمع العوينات، 1، 2، 3، 4، جمعي كل عوينة تبعي ليها ديالتها. هاهي باش ساليناها، سالينا الزواقه ديالنا، ها هي كتشوفها كي خرجات، ها هي تبارك الله راه طلعت غزاله. جربوها، راه بغيتي ديريها حتى بحال هكايا، تدي حتى في الطوق قفيطين، بغيتي في القميص نص الطوق راه تديريها حتى بحال هكايا وتخدميها، بغيتي تلقيها بحال هكا كيف ما بغيتي ديري ليها راه كتجي. ما تنسوش تضغطوا على الجرس وديروا ابوني باش يوصلكم اي جديد، اي حاجه نشاركها معكم ان شاء الله. ها هي راه شوفوا تبارك الله كي طلعت، ها هي راه زوينه. شوفوا كنتمنىها تعجبكم، كنتمنىها تعجبكم.